السلام عليكم. اليوم أكلتنا بانجان مطبق. عندي هون نص كيلو بانجان مع نص كيلو بندورة مع بصلة، وعندي هون فليفلة حمرا وخضرة والثوم حسب الرغبة. رح ملحها شوي حتى تنشف المي وما تغب زيت أثناء القلي. هلا هون حطيت الزيت بالطواية، ضفت لها فنجان من الزيت، بدي اضيف لها البصل. هلا هون راح اضيف الثوم وحرك وارجع اضيف البندورة. هلا راح اضيف البندورة فوقها. طبعا انا الملح ما راح احط ملح كتير لاني حاطه بالثوم ملح، كمان الباذنجان بالبدايه ضفت لها شويه ملح فما راح احط ملح. هون بلشت البندوره تغلي، راح استنى عليها تسمك تنشف المي، نرجع بنكمل الطبخه. هلا بالنسبه للبندوره شوي لونها كاشف، بدي اضيف معلقه صغيره دبس بندوره. هلا البندوره صارت جاهزه معي، بدي اضيف لها رشة فلفل أسود. رح حرك شوي.